تخيل معايا تدخل القسم النهار الأول وتطيح مع ناس ما تعرفهمش، وكي تدخل تشوف وجوه ناشفة تضحك وتلقى احتقار، تبغي تسقسي تلقى تجاهل، وتولي تقول واش ندير هنا. السلام عليكم خوتي وخياتي، صلوا على حبيب محمد على أفضل الصلاة والسلام. وما تنساش الاشتراك في القناة وبارطاجوا الفيديو. راكم كامل مرحبين في هذا المحتوى اللي يعكس الواقع تاعنا. اليوم نحكوا على حالة بزاف من التلاميذ كي يدخلوا الثانوية نهارهم الأول، واحد يدخل القسم يلقى روحو ما ينسجمش، ولا مع زملاء لا مع أساتذة ولا مع الجو عام، يولي حاس روحه غريب منبوذ ومحقور، يولي يفكر نبدل القسم ولا نبدل ليسي كامل ولا نحبس. وأسباب شعور هذا ممكن التلميذ بطبعه خازن وما يقدرش يتأقلم بسرعة، ولا ممكن الأساتذة كانت قاسية وتجاهلاته، ولا ممكن راه في صدمة الانتقال من المتوسطة للثانوية، ولا حتى الجو عام ما فيش الدفء ولا ترحيب. كي تدخل ما تلقى حتى واحد يهضر معك، تشوف تضحك في الزاوية وتخليهم يهضروا عليك، كي تسقسي تلقى برد في الرد، كي تحاول تضحك يقابلوك بنظرة سخرية، تولي تقول الغلط مني ولا راني زائد عليهم. وهنا التلميذ يبدا يكره المكان. بصح سؤال، كي نبدل القسم أو الليسي هل نحل المشكل ولا نعاود نفس الفيلم في مكان جديد؟ لازم نعرفوا باللي الاندماج ما يجيش في اليوم، لازم شوية صبر ولازم نحاول نبادر. بصح سؤال، كي نبدل القسم أو الليسي هل نحل المشكل ولا نعاود نفس الفيلم في مكان آخر؟ لازم نعرفوا باللي الاندماج ما يجيش في اليوم، لازم شوية صبر ولازم نحاول نبادر. نختار صاحب صالح نعرف كيف نتعامل مع الأساتذة، ونكون واضح مع روحي. المدرسة ماشي جنة، بصح لازم نصنعو جو نرتاح فيه. ماشي كل أقسام زاهية ولا كل تلاميذ ملايكة ولا كل أساتذة عادلين، لكن دورك أنت تصنع راحتك وتحافظ على احترامك وتخلي مستواك هو الرد تاعك. تلميذ كي يدخل القسم يهدر كلمة يضحكوا عليه، أو كي يجاوب الأساتذة تقطعه وتقول له ماشي وقتك، وكي تطلب الكرسي ولا طاولة يقولوا له دبر راسك. هذه تصرفات صغيرة بس تأثيرها كبير بزاف في النفسية، وتخلي التلميذ يفكر يهرب من القسم كامل. لكن لازم نطرحوا سؤال خاطئ هنا، واش لو كان هذا التلميذ هو ولدك أو أخوك؟ واش لو كان أثر عليه هذا الجو السلبي وكره دراسة كاملة؟ هنا نعرفوا بلي المشكل ماشي بسيط. إذا أنت تلميذ وتمر بنفس الشيء اكتب في التعليقات واش تحس، وإذا أنت ولي أمر راقب ابنك، راك ما تعرفش واش راه يواجه في الداخل. لازم نوقفوا مع التلميذ مظلوم، ولازم نصلحوا الجو الدراسي اللي يحطم بدل ما يبني. قولونا واش ديروا لو كنتوا في مكانه. صلوا على حبيب محمد على أفضل الصلاة والسلام، واشتركوا في القناة وخلوا لي دعمكم يوصل الفيديو لأكبر عدد، لأنه تلميذ واحد فقط يقدر يكون قصة كبيرة تستاهل اهتمام. سلام.